شلون تبيعه؟ انت ما عرفت منين جايب هذا الطفل، منين ماخذه؟ ايش بيه التليفون؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله حبيبي. حبيبي، اريد جهاز حسبة 100 110 مستخدم. لا والله، حاليا ما عندي مستخدم، بس عمو، عندي هذا التليفون، تشتريه؟ اي حبيبي، ليش رايده هذا؟ كيفك عمو. عمو، هو جهازك، شنو بكيفك؟ ليش رايده؟ عمو، شو تعطيني اخذه. عمو، راح اعطيك بيه 100، هاي 100,000. اي، جاك هذا التليفون. حبيبي، بس قدامك اخذت 100، اعطيني عليه 20,000 وخذه. هذا هو حبيبي، مشتري انا. هاي 100 وهاي 20، شكرا. بالعافية حبيبي. ابوي، هذا المحل بعته له؟ ايه. السلام عليكم. سلام غاتي، 100. حبيبي، ابني ماخذ التليفون وبايع عليك وانا ما ادري. حبيبي، اشتريت من عنده الجهاز وطب لي زبون حبيبي، انت وبعته. شلون تبيعه؟ انت ما عرفت منين جايب هذا الطفل، منين ماخذه؟ ايش بيه التليفون؟ لا صيح، انا على باب الله، شو جينا؟ شنو على باب الله؟ هذا الحكي ما يعجبنا انا، التليفون هسه اريدنه. صيح بمحلي، اخذ ابنك واطلع برا.